معاكم في يوم متعبي حاجات كتيرة أوي. أنا لسه صاحي ماتش المدرسة لأني اتطردت من المدرسة الساعة 9. ماشي، صحيت ستور مع كلاينت عامل 5000 جنيه. قلنا النهاردة هنعمل له سكيل علشان السيلز والرواس والكوست بيرتشيس معاه حلوين قوي، يعني كوست بيرتشيس 50 ولا 60، رواس فوق 10، اعتقد 13 او 15. فده لازم نعمل عليه سكيل، والاد جايبه اكتر من 4 بيرتشيسز، فده خلاص اول ما الاد تبقى جايبه اكتر من 4 بيرتشيسز والرواس والكوست بيرتشيس حلو، نعمل سكيل على طول. بقى انا ليه اتطردت من المدرسه؟ احنا عندنا بيسين في المدرسة، بس عشان نخشه احنا كنا عاوزين ننزل بيسين. ماشي، بس البيسين ده اصلا ممنوع تنزله يعني اعتقد يعني. ماشي، فاحنا نزلنا من حمام الولاد عادي، وبعديها لقينا الباب مقفول، فعشان نخش من البيسين لازم نخش من حمام البنات. يعني يا رب بس يوتيوب ما يقفلش الفيديو ده. دلوقتي كان في ست نايمة جوه حمام البنات، معرفش يعني ليه ولا ازاي، بس ماشي. احنا عملنا ايه بقى؟ انا كده ما دخلتش، بس احنا خططناها. قلنا 3 يستنوا بره، و2 قلعوا الجسم كده واتسحبوا، قاموا راحوا البسين. ف... فانا كنت واقف بره، فبكلمهم علشان نعرف اللي هو تمام وكده، والبسين ما فيهوش حد وكده، فنروح. ماشي، فكلمناهم لقيناهم بيقولوا لنا في ناس جوه، وبيقولوا لنا ما ينفعش ننزل دلوقتي ومش عارف ايه. بعدين قلت لهم خلاص تعالوا. هما بقى جايين، لقيت ست داخله الحمام، وست صاحيه مش واحده نايمه. ماشي، فقلت لهم بقول لك ايه، استنى عندك ضروري، ما ينفعش ترجع. فبعدها قلت له اللي هو في ست دخلت وكده. وبعديها فضلنا قاعدين مستنيين الست تطلع، واحنا كل ده خلي بالكم احنا مش عارفين في كاميرات، ما نعرفش ان في كاميرات اصلا. ماشي، فبعدها بقى قعدنا مثلا بتاع 10 دقايق مستنيين حد يطلع، محدش بيطلع. قلت له بقول لك ايه يا صاحبي، اطلع اجري اسرع حاجه عندك، اقلع الجزمه كده يعني فلق على طول. ماشي، ففجأة واقفين اللي هم بيطلعوا يجري، قمنا طلعنا نجري بره. ماشي، فجأة لقينا حد بيقول لنا هو انتوا رحتوا البسين ودخلتوا حمام بنات؟ فانا ما دخلتش، وواحد صاحبي تاني ما دخلش، هو كان في واحد بس اللي معانا اللي كان دخل، فهو كان بيكلمنا انا وواحد تاني، فانا وهو قعدنا نقول له والله ما دخلنا ومش عارف ايه، وقعدنا نحلف بقى عشان فعلا ما دخلتش، فاهم؟ فبعديها شغل دماغك يالا. فبعديها قمنا انا بقى نحلف والله ما دخلت والله ما دخلتش وبتاع. بعدها بقى في اخر اليوم فجأة لقينا مدير المدرسة بيبعتنا تعالوا. قال لنا انتوا اتبليتوا ولا لسه؟ ولا قعدنا نضحك بس. بعدها بقى قعد يقول لنا انتوا كده اولا حاجه ما تجوش بكره لحد لما نعرف احنا هنعمل ايه معاكم، وانتوا اكيد داخلين الحمام ده لسبب واحد، والسبب كلنا عارفينه. احنا اللي هو في دماغنا اكيد كده مش عارف ارد عليه بقى خلاص، انا في الاخر قلت حاجه متخلفه كده بس يعني مش هقولها لكم. ماشي، فبعديها قلنا له تمام بقى ومش عارف ايه. فبس قال لنا ما تجوش بكره لحد ما نعرف بقى هنديكوا رفض كام يوم، وفي الاخر ادولنا رفض يومين. ماشي، يعني النهارده يوم التلات مش هروح النهارده، والاربع مش هروح، والخميس مش هروح عشان عندي ماتش. كلاينت اهم حاجه يبقى performance goal maximize number of conversions. طبعا تختار البيكسل بتاعتك وتبقى purchase اوي، هنا بيتلخبطوا او ما بيشوفوش يعني، ويعملها مثلا maximize number of clicks وconversion event add to cart. فلما تيجي مثلا تعمل لانش الكامبين تلاقي ناس كتير اوي حاطه اد تو كارت ودايس على اللينك وداخل على الويب سايت، بس محدش اشترى، فاهم؟ نسيت اقولها لكم، بس احنا ما اتقفشناش عليها. احنا بعد ما عملنا كده حوار البسين ده، احنا طلعنا رحنا بره يعني كان في باب مفتوح كده، في كده مخبأ سري كده تقدر تهرب من المدرسه لو انت عاوز. فعدينا ببوابه، لما طلعنا بره المدرسه رحنا جبنا كده حاجه ورجعنا من السوبر ماركت. وبعدين رجعنا وهم
هما كل ده ما يعرفوش اللي احنا عملنا كده. لو عرفوا بقى اللي احنا عملنا الحاجتين دول في اليوم، اعتقدش ان احنا هنعاتب باب المدرسه ده تاني. لو كان في ست جوه ومش عارف ايه، دي كان فيها كنتش هترجعوا المدرسه تاني وحبس سنه وبتاع. قلت له يا عم خلصانه يا عم، انت عيل جياص انت بتقول اي كلام. كامبين وخلصت كامبين تاني عشان نعمل عليه سكيل. دلوقتي هنفطر في ميتنج الساعة 12، وبالليل احتمال يبقى عندي بيزنس ميتنج في التجمع، فهنروح. وعندي تمرين برضو الساعة 4. مش عارف ازاي هعمل كل ده، بس يعني هنشوف. حلو كده. بصوا في التلاجة في ايه. في الحاجات دي اصلا ما بحبش الحاجات دي، افهموا بقى. انا اصلا يعني مش بستمتع باكل اصلا الحاجات دي. انا بحب اكل الحاجات الهيلثي الطبيعيه، فاهم قصدي. حطيت زيت كتير. شيخ لو بتتفرج على الفيديو ده كانش قصدي والله. نظروا اقوى عشان بس لسه بدري، يعني لسه ناقص حوالي 60 يوم. ماشي. بعمل ترانسفورميشن تحدي تشالنج مع واحد صاحبي اسمه الشيخ. هسيب لكم الانستجرام بتاعه تحت. يا رب افتكر بس وانا بعمل الفيديو. بيض عيون يتعلم. اتفرج. حاجة عشان تعرف تعمل بيض كويس لازم تجيب بيض، ماشي، وتعمله كده وتغطيه يعني حوالي كده مثلا 500 ثانية، وبعدها اشيل البتاع دي علشان ما اللي فوق ده انا بحبه اللي هو يبقى سايح كده شوية، فعشان ما ينشفش ويبقى طعمه بقى محجر واحد مش قادر على شفانا على الصبح، فاهمين؟ صاحبي هو ده اللي هيحولني باذن الله، مش شيخ يعني في المسجد وكده. كنت لسه في المصنع من كام يوم. مصنعين مش عارف، مش هقدر اقول لكم دلوقتي، بس انتظروا في حاجه ان شاء الله، حاجه جديده وهتبقى جامده قوي. كل اللي انا اقدر اقوله لك هو يعني مصنع، فانا ان شاء الله هفتح حاجه. ايه الحاجه دي؟ مش هقولها لكم. فاول ما يعني كل ستيبس كل حاجه هصورها هنا، فلو عاوزين تعرفوا هي ايه استنوا الكام فيديو الجاي بقى. اقعد اتفرج على اليوتيوب واكل شويه تيست الديفرنت كرييتيفز، علشان احنا دلوقتي خلاص عرفنا الاودينس اللي بيشتري، فعاوزين بقى نبتدي نعمل تيست للكرييتيفز. قاعد بتفرج على واحد بيعمل تشيكينج اوت فيها دي مثلا 30 ثانيه. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. مثلا الشقه مثلا تلاقيه دلوقتي طالع مثلا بيشوف الشقه كام، تلاقيه نسي ولا حاجه، عادي يعني. 7 اوردرات ولسه الساعة 12 يا جدع. اشترى وفي 2 دلوقتي اكتف كاردز. محتاج اقعد اقرا حبة كتب. ده كده انا قريته مش فاكر. في كتاب كان خلاص كان حوالي 500 صفحة، ناقص لي فيه حوالي 30، مش عارف راح فين. الكترينية دي عاوز اقطع رمانة، بموت في حاجة اسمها رمان، بس بكره التقطيع بتاعها. مستفز زفاري. الرمانة بايظة، أنا مش عارف دي بايظة ولا لأ. بس عادي هندفعها كده هندفع أي حاجة. أعتقد الرمانة دي بايظة، محتاجين ننقي واحدة. مش عارف بقى دي ولا دي ولا دي ولا دي، بس أنا حاسس دي عشان غامقة كده شكلها يعني عاقل كده، حلوة تبقى مسكرة وعسلية كده. دي طلعت بايظة أكتر من التانية، مش عارف هو في الخمس رمانات كلهم بايظين. انا هقعد اقرا دلوقتي. انا غلطان اصلا، انا كنت جعان. يا اما ده يا اما ده. انا واحد بفكر ابدا بده عشان هو يعني اقصر، فهقراه في اسرع، بس ده هيبقى تقيل شويه، مش عارف صح، بس هشوف كده. انا عايز ارجع الطباعه دي عشان انا في 4 اكتف كاردز النهارده حوالي 10,000 جنيه. مش النهارده، لسه الساعه 1 الموتور ده نقفل اليوم بحوالي مثلا 20,000 جنيه مثلا، رب يعني. هو على لعيب التنس الكبير. هذا خلص الكتاب، كتاب انفلونس
يعني في حوالي 30 صفحة هقراهم، ممكن كده اقعد فيهم بتاع نص ساعة ولا حاجة، مش عارف، او اكتر لو يعني مركز، مش مركز اوي يعني. وهخلصه ونبتدي بقى، مش عارف ابتدي يعني كتاب تاني الصراحة، بس اعتقد هبتدي اللي هو اسمه بلو اوشن، عشان عدد صفحاته اقل، وانا بصراحة مش عاوز اقرا حاجة كده اخلصها في السريع، عشان مش قادر اقعد فيه مثلا بتاع اسبوعين 3. جت في وقتها الصح بالظبط. every day and every way I am getting better وقتها. يعني انا الحمد لله كل يوم على الاقل حاجه، والله العظيم 5 ساعات شغل على الاقل، عشان ان شاء الله هوصل لهدفي، وانتوا هتبقوا معايا في الطريق ده وانا بوصل لهدفي. معرفش هتاخدني قد ايه، ما اعرفش اصلا لو انا هنجح بالبيزنس موديل اللي انا فيه دلوقتي. انا مش شرط اصلا انجح بالبيزنس موديل اللي انا فيه دلوقتي، بس انا كل اللي انا ممكن اقولها لكم، انا سيبكم من البيزنس موديل ده، انا في حاجه هفتحها قريب قوي، هعلن عليها على اليوتيوب وعلى الانستجرام وعلى التيك توك، مش هقدر اقول لكم هي ايه، بس يعني ممكن كده تخمنوا في الكومنتس، ماشي؟ بس هي حاجه حوالين اللي انا بعمله، ماشي؟ حاجه حوالين اللي انا بعمله. دلوقتي بقى انا ستور، صحيح ستور جايب حوالي 11,000 جنيه سيلز لحد دلوقتي. فتعالى كده نتشيك كده سريع. 11,000 جنيه سيلز ده في فبراير 4. النهاردة صارفين حوالي 650 جنيه، وعاملين قصادهم 11,250 جنيه. turn on ad spend 17. ده جميل أوي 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 أوي. بس اوريكم بقى ايه الجولز بتاع جانيوري. انا كده لسه ما كتبتش جولز فبراير، ماشي؟ بس اول حاجه ستارت بيرسونال براند، الحمد لله عملتها خلاص، واللي انتوا بتتفرجوا عليه في الفيديو ده، ماشي؟ ساين 3-5 الحمد لله، اكتر من 5. فينش 3 بوكس دي بقى الصراحه ما خلصتش ولا واحد، انا لسه مخلص الكتاب النهارده. فريلانس براند سكيلينج، اتحسن في اللي انا بعمله، الحمد لله اتحسنت. سكيل الستور بتاعي، الحمد لله عرفت اعمل له سكيل. دايت، الحمد لله بدات اعمل دايت ومنتظم عليه. وبيكم ا مليونير مايند سيت بيرسون. بدل ما تجري ورا الفلوس، بدل ما تقول لنفسك انا هعمل 1,000,000 جنيه السنه دي، قول لنفسك انا هبقى الشخص اللي ممكن اللي يقدر يعمل 1,000,000 جنيه في تصرفاتك، في الهابتس بتاعتك، في كل حاجه. انا بحاول اعمله، والحمد لله يعني الدنيا ماشيه زي ما بقول لكم. الحمد لله في اليوم ما بشتغلش اقل من 5 ساعات، وده مش عشان حاجه، لا انا فعلا انا بحب كده، انا عاوز اشتغل، عاوز اعمل فلوس. دلوقتي عندي التمرين، نجيب اي شراب كده، هات الشراب الجميل ده. عندي تمرين دلوقتي، انا متاخر كالعاده. عايز اجيب الجزمه بتاعتي، جو ساقع فمحتاج ايه، اجيب اي حاجه البسها. حياتنا اللي انا ما بعملش بيها اي حاجه، بس بلبسها وخلاص دي، عشان واحنا في الطريق لسه المفتاح كنت هتسوح مفتاح ودي. هي تعالى ليه احمد ناجي. لسه خلاص عاملين يلا نرجع نستحمى، وممكن مش عارف نعمل ايه الصراحة. الساعة 8:30 ماشي. الصراحة كنت قاعد بضيع وقت، ما بعملش أي حاجة، قاعد على التليفون ما بعملش أي حاجة بصراحة. قعدت كده بتاع نص ساعة، فعلا قاعد ما بعملش أي حاجة، أو أكتر من نص ساعة كمان بضيع في وقت. كنت ساعة كامبين كان شفت له كده إعلان، يعني الكامبين اللي أنا عامله
الاعلان طلعلي والصور كان شكلها وحش فظبطتها. دلوقتي الساعة 9:15 رجعت من التمرين، معرفتش اي حاجة مفيدة، بس انا جعان دلوقتي قوي، جعان قوي قوي قوي. المشكلة انا عامل دايت، مش دايت يعني، ده الاكل الطبيعي يعني، فاهمين ازاي؟ فاهمة بقى يعني، خلاص ناقص العشاء، ولو اكلت العشاء دلوقتي هجوع كمان ساعتين تلاتة، ودي ما فيهاش هزار دي بقى، يعني الجوع بالليل ده ما فيهوش هزار. فانا هخش دلوقتي هستحمى، اسمع اغاني كده، مش عارف لو يعني لو حد يعرف الاغاني في الحمام حرام او غلط يقول لي، عشان انا بسمع اغاني مبقاش بحب استحمى غير انا بسمع اغاني كده واقعد افكر بقى في الدنيا انا كده كده لسه عيل صغير مش ورايا حاجه انا عيل صغير بروح، كل تفكيري اللي انا اظبط كامبين، اروح التمرين، اروح المدرسه، اديني اترفضت من المدرسه، اقرا كتب، اكل، اطفح، اروح الجيم. صح، انا بفكر اروح الجيم، بفكر اروح الجيم على الساعه 10، كمان ساعه، ساعه ونص اشترك في جيم جديد، عشان الجيم اللي كنت بروحه هو يعني زباله. بس كل لما اجي هنا بفتكر افكركم بالمشروع او البيزنس الجديد اللي انا هفتحه، واقول لكم هو ليه علاقه باللي انا بعمله. ريحته وحشه قوي، ما بحبش الحاجات دي. ايه ده، شكله وحش قوي. انا اقوى، انا اقوى، انا اقوى، انا اقوى. ايوه كده، هو ده الكلمات كده. بصوا ريحته حلوه. عندنا مثلا حاجات كده عشان حلو يعني، نفتح كده ممكن ده مش مغسول، بس احلى حاجه انكم تاكلوه وهو مش مغسول. تحسوا بطعم التراب كده، وده بيقوي المناعه عشان ما تعيوش. الساعه 10:30 وبصراحه ما عملتش اي حاجه مفيده من الساعه 8 بس انا بصراحه اشتغلت الصبح كتير، وقريت واتمرنت وعملت 2 كامبينز، وعملت ايه تاني، وعملت حوالي 14,000 جنيه للكلاينتس بتوعي النهاردة، فمش وحش. عملت قصدي 14,000 جنيه لكلاينت واحد، مش كلاينتس التانيين يعني افريج 5,000 ولا حاجة، بس معظمهم لسه داخلين معايا جداد، فلسه معناش سكيل قوي. برضو كنت بفكر في حاجة كده، تخيل كده معايا لو انت ماشي، استنى كده الكاميرا بس تبقى مظبوطة. ماشي، تخيل كده معايا لو انت كل يوم، تمام، من اول ما تصحى لحد ما تنام ما بطلتش تفكر او تشتغل على الهدف بتاعك. صدقني صدقني صدقني، لو انت بتعمل كده يعني انا جاي اطمنك والله، لو انت كل يوم من اول ما بتصحى لحد ما تنام مش قادر تفكر الا الهدف بتاعك، وفعلا انت متخيله، يعني انت متخيل لازم عشان تعرف تنجح انت لازم تبقى متخيل نفسك وانت يعني اللي انت خلاص نجحت، ماشي. بس برضو ما تاخدوش دي غلط، لان لو اخدتها غلط هتيجي عليك بخسارة. اللي انا قصدي اللي انت تبقى يعني حاطط في دماغك هنا اللي انت كده كده هتعملها، وكده كده خلاص عملتها، هي مجرد وقت اللي هي تحصل، ماشي. فعشان انت لو مش حاططها في دماغك، لو انت مش متخيل ان انت هتعرف بجد تعملها، يبقى مستحيل تعرف تعملها، ماشي. ولازم يبقى عندك بيرنينج ديزاير، يعني انت لازم كل يوم تصحى اول تصحى لحد ما تنام يعني تجرب وتفشل وتخسر وتعافر وتحفرك وتعمل كل حاجة انت تقدر عليها. يعني بص، يعني انا عارف مثلا في ناس كتير دلوقتي متلخبطين وتايهين مش عارفين يعملوا ايه، بس انا كنت زيك بالظبط. انا زي ما بقول لكم، انا كنت بقى يعني في الاول كنت شغال حلاق، كنت بنزل احلق للناس في الشارع واخد منهم 30 جنيه،
بقول لك في سنه كامله عملت 5000 جنيه ماشي. وانا لحد دلوقتي فعلا ما وصلتش ل1% اللي انا عاوز اوصله بجد والله. انا ما وصلتش مش لواحد، انا ما وصلتش ل0.5% اصلا اللي انا عاوز اوصله. انا عاوز احقق حاجات كتير قوي، وان شاء الله هحقق كل حاجه، وكل حاجه هبقى مصورها. يعني ان شاء الله كمان 2-3 هاجي اتفرج على الفيديو ده، وان شاء الله ابقى في مكان كويس قوي. وطبعا انتوا كلكم هتبقوا معايا في الرحله دي لو يعني كملتوا تتفرجوا على اليوتيوب فيديوز. ومع الوقت برضو هنقعد نطور اليوتيوب فيديوز دي، هنطور الانستجرام فيديوز، تيك توك. بس انا في الاول برضو مش احسن حاجه في ككونتنت عامه، عشان انا لسه برضو جديد وكده. بس انت يعني لازم لما تيجي تبدا وخلاص. ابدا، مالكش دعوه. يعني انت حتى لو انت مش احسن حد، او مش يعني مثلا، يعني انا مثلا دلوقتي انا معيش ولا مايك ولا معايا اديتور ولا معايا اي حاجه. انا بصور بحط كل الفيديوهات في بعضها ولا عامل thumbnail ولا عامل اي حاجه. بس انا بحاول اشغل نفسي بالحاجات اللي عندي. يعني ما بقولش انا محتاج بس انا هجيب كاميرا الاول، بعدها هجيب مايك، وبعدها هتعلم ازاي اعمل يوتيوب فيديوز وازاي. لا، يعني اشتغل باللي عندك وابدا. بس اهم حاجه صدقني تبدا، والله العظيم. اول ما تبدا ان شاء الله لو تبيع بلاستيك في الشارع، ابدا. وكل حاجه هدخلك في بعضيها صدقني. انا بقول لك انا دلوقتي الحلاقه ماشي، الحلاقه الشعر دخلتني في ديجيتال ماركتنج. ازاي؟ معرفش. بس كل ده حصل عشان انا بدأت ماشي. وهقولها لكم تاني وتالت ورابع وخامس، انا ما وصلتش ل1% من النجاح. بقول لك 1%، مش مثلا 50%. لا، انا ما وصلتش ل1% من النجاح ماشي. وعمري ما هبطل اتعلم ماشي. انا بعمل ارقام مش وحشه، يعني كواحد عنده 17 سنه مش وحشه. بس لا، يعني برضو انا مش عايز اقارن نفسي باي حد تاني، انا بقارن نفسي بنفسي. على طول لازم تقارن نفسك بنفسك، مالكش دعوه. ما انت عارف انت ليه بتفشل وليه محبط؟ عشان انت عمال بتقارن نفسك بالناس التانية اللي على السوشيال ميديا. انت ما ينفعش تقارن شابتر 1 بتاعك انت بشابتر 20 بتاع حد تاني، واحد بقاله 3 سنين مثلا. انت لازم تقارن نفسك بنفسك. يعني بص كده، انا بص كده على اخر 6 شهور ليك، وفي اول اخر 6 شهور يعني في اولهم انت كنت فين. في شهر 1 انت كنت فين، وشهر 6 انت بقيت فين. قارن نفسك في ال5 شهور دول، قارن نفسك في السنة دي، قارن نفسك بنفسك. يعني انت بتلعب ضد نفسك من الاخر. لو انت قعدت تقارن نفسك بناس تانية، وقعدت تقعد تتفرج على السوشيال ميديا، وشايف واحد عنده 17 سنة قدك وبيعمل ملايين في الشهر، مش هتنجح. عشان عارف ليه؟ عشان انت عمال بتقارن نفسك بحياة واحد تاني، وانت كده توقيت. يعني ما تزعلش مني، بس انت ممكن ما تنجحش ولا في سنة ولا في سنتين ولا في 3 ولا 4، ممكن تنجحش في 10 سنين. بس اللي انا اعرف اضمنهولك ان انت لو كملت وعمرك ما بطلت، مستحيل تفشل. مستحيل، دي فعلا مستحيلة تحصل ماشي. غير بقى لو انت مت بعد الشر. بس فعلا انت لو بدأت حاجة وقعدت تتحسن فيها وعمرك ما بطلت، صدقني مستحيل تفشل فيها. فبس كده خش ننام